أحياناً يصراو حاجات في حياتك ما تفهميهمش، أمور تتعقد، طريق يتغلق، حلم يتأخر، أو دعاء لا يستجاب. في الأول تزعفي وتحزني، وبعد وقت تحمدي ربي أنه الأمور في ذاك الوقت خذات مسار معاكس. تفيقي وتفهمي أنه هذاك المنع ما كانش صدفة، هذاك كان خير شيء يقدر يصرالك. هذاك هو لطف الله الخفي اللطيف، اللي يوصل لك الخير بالطريقة اللي يشوفها تناسبك وتحفظك، لأنه هو اللي يعلم تفاصيل حياتك والشي اللي يصلح لك أكثر منك. قال سبحانه عز وجل بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن ربي لطيف لما يشاء. استشعري لطف الله في حياتك، وسهل جدا أنك تتخلقي وتتربي باسم اللطيف. وأنا نقول لك كيفاش. أول شيء، كوني لطيفة مع الناس، في كلامك، في فعالك، وحتى في خلافك. كوني ظريفة بأسلوبك. أما ثاني شيء، ما تستعجليش وما تتقلقيش كي ما تفهميش. تأكدي فقط أنه كل شيء يحدث بسبب يعلمه ولا نعلمه، وهو اللطيف الخبير. ثالث شيء، تعلمي تشوفي لطف الله وتحسي به في كل تفاصيل حياتك، في النعم اللي تصب عليك وانتي أصلا ما طلبتيهاش، في الأقدار اللي تسلكك دايما بلا ما تجيبي خبر، في الأمور اللي تيسرت بعد ما كانت معقدة، في تأخر الشيء اللي كنتي تدعي به، وفي البلاء اللي قربك أكثر وأكثر من الله تعالى. وتفكري دايما أن لطف اللطيف حاضر. سلمي أمورك ليه بكل ثقة ويقين، وادعيه وقولي: اللهم يا لطيف ألطف بنا فيما جرت به المقادير، واجعل لنا في كل ضيق مخرجا. ودوك دلتك انتي احكي لي وشنو هو الموقف اللي جاز عليك ما فهمتيش في الاول الحكمة منه، وبعدها اكتشفتي ان لطف الله كان يسري فيه. موعدنا الحلقة الجاية ان شاء الله في اسم رباني جديد، معي انا جوري على جنة سوريا.